وهكذا سوا. مساء الخير. كاش وحده راه معايا. شتا راه يتصب ما شاء الله، راه الجو ممتع غير بارد شتوي تاع الصح. سحقينا الاجواء الشتويه، ولا انا وحده انا عن نفسي ما نقولش على الاخرين، على الاخرين مانيش عارفه. فوالا ما كوميونيتي. فوالا شبا ولا شويه مراهي ولا بيزار. مي التليفون راه فوالا كوم سا. يعني نحاول نستخدم الاضاءه اللي ما حبيتش تجيني الاضاءه مليحه، ما عرفتش علاه. فوالا je vais comme ça un petit peu. شكون راه معايا؟ Je suis toute seule. Il y a quelqu'un? سلام احباب. واحد ما حب يجي. Du fromage. Du rhum. gratuité vraiment express. نقول ياكين سلام، وش راكي لاباس؟ كيفاش راهي تبان البلان دو ترافاي تاعي؟ او بيان قولوا لي، قولي ديروا لي دي لايك الى راهو بيان باش نعرف، باش نباشر العمل. نقول ياقين قولي لي. السلام عليكم.
قولي له بان مليح هكذا. والله الحمد لله. نور اليقين قولي لي هكذا راكي او يبان مليح الضوء يعني. الاضاءه، حبيت اقول الاضاءه. نور اليقين بعتي لي لايك. هاني سنا في الاخرين يجيو يعرضتهم قلت لهم الله يرحمني نستنى باش سقساوني، قلت لهم دوك نقول ما نقولكش واش راح ندير اليوم. هذه هي. فوالا جبت هاد دي بيرسون باش يقدروا يدخلوا. نجيب باش نغربل الفرينه. نور اليقين ما كاينش تعبري لي اليوم. اليوم الحال راه عندنا شتوي. الامطار غزيره والحمد لله ربي عطانا شويه امطار. والله نحن في فتره جفاف يعني، رغم انه نوفمبر وما فيش شتاء، لكن اليوم عادوا يومين 3 ايام والله ما شاء الله يعني نعمه الحمد لله. فوالا نبداو. شوف شكون معايا. سامح ابو باسل اهلا. حميده مغاني اهلا. سلام اهلا بالجميع، مرحبا بكم معنا. وين نجيب الوسمو، نجيب البوغ باش اليوم ندير اون بات فيتي اكسبريس. ça s'appelle une pâte feuilletée express ماشي تاع اللي يديروها فريمون ان vrai feuilletage. c'est un feuilletage un peu exceptionnel. bon je vais commencer les étapes. نجيب mon beurre et on va attaquer. mon beurre et on va attaquer. فوالا هنا عندي لو بور، هذه الزبده ماشي مارغرين. انا قلت لكم نفضل دائما نعمل بالمواد الطبيعيه. هنا عندي فرينه تاع القمح. فرينه تاع القمح هذه ماشي فرينه تاع اللي نشوفها عند البقاله ولا عند الخباز ولا ما يقولوا الدقيق الابيض او القمح الابيض، فرينه البيضاء. دونك هذا تاع دقيق القمح يعني تاع قمح الصلب. طحنتو طحنتو عند بونبير حيوه فرحه سامحوني مانيش استاذه كيما لازم اليوم. فوالا وعندي زبده. لا بات فيتي نديرها اكسبريس، نديرها 200 غرام دو فارين. هذه غربلتها سامحوني 250 غرام تاع فرينه، 250 غرام السرطل نحطو هنايا. فوالا وعندي 200 غرام تاع زبده، 250 تاع فرينه و200 تاع زبده. وشنو الزبده لازم نقطعوها طرف كبار هكذا خشان. فوالا هذا هو لاستيس تاع لا بات فيتي اكسبريس. هذه هي لاستيس تاعها، نقطعو الزبده طرف خشان غير خشان. فوالا هكذا. دونك نفرغوهم هنا في وسط لاباط. هكذا دان كو. و بيان سور قرصه ملح مغرفه صغيره تاع قهوه. ما نديروش بزاف الملح يا اخي، قلت لكم دائما نقصوا الملح، من الاحسن الواحد ينقص الملح. فوالا بصح الملح هذا ما نديروش هنا في العجينه، نديرو في الماء. نعاود المقادير.
250 غرام تاع فرينه، 200 غرام تاع زبده، نص مغرفه تاع ملح، عندنا 125 غرام تاع ماء بارد، فوالا بيان غلاسي ما بارد. شوفوا لاسيس تاع لاباط كي تكون بدير افيك لا مارغارين. بون انا ندير لو بور ماشي لا مارغارين، مي على بالي يديروا الناس بزاف يديروا بلا مارغارين. كي تكون هكذا لو بور هكذايا كي يكون راح نخلطو طري باش ينطم وما يذوبش في اليدين، ندير له الماء بارد بيان غلاسي. هذا ماء غلاسي، انا قلت لكم ماء بارد فريمون. دونك نبدا العمليه. والملح هذا نديرو هنا في الماء هكذا، فوالا نحركو شويه، الماء شويه بارد، نزيدو شويه، قلنا 125 غرام تاع ماء، نزيدو شويه ماء باسكو فريمون تكلاصي، انا خليته بزاف كلاصي دونك اوبليجي نزيدو شويه. انا الا بغا ما نديروش كامل، فوالا هكذا. بصح ما نديرش كاع الكميه تاع الماء. فوالا نبدا نخلط هكذا. ما نعبصش هكذا لو بور مع لا فارين، ندور جو رول. يقعدوا لي مورسو هكذا كبار. هذه سي لا بات فيتي اكسبريس، نقول ونعاود، ماشي لا بات فيتي اوردينير، نو سي با باغي. هذيك فيها بزاف طويات ونديروا لا بات وحدها، سيتادير لا بات نديرو فيها شويه لو غرا، نديروها نعجنوها ان تو بتي بو، ومن بعد نحلوها ونحطو فيها هاد لو بور هكذا طرف. هذه سي اون اوتر فاصون. قلنا هذه سي لا بات فيتي اكسبريس. دونك انا نبدا نخلطها، بسم الله. ندور بركا، قلنا ندورو باش يقعدوا هكذا المرصوات كبار، هكذا ندور. بسم الله. نسي نلحي شويه باش ما تجيش صامته. فوالا خاطر هذه نديرها تقريبا كامله هكذا. وندور بعد لهنا باش تشوفوني مليح. نقعد ندور حتى تشمخ كامل لا فارين. ماشي مهم ان الزبده تذوب، لا لا، انا قلت لكم هذا سي ان اوتر برينسيپ. هذه الي سي اون فارين، سي اون بات بريز بلوتو سامحوني، فيتي اكسبريس. هذه تقدر ديرها لوحدها فريمون كي تكون بريسيا، متكونش عارفه واش دير، مثلا تكون عندها شريبه ولا كيما انا البارح درت شوربه تاع الاخر لوبيا، درت لاباط تاني هكذا اكسبريس تو سويت. فوالا سي بون. نورمالمون دوكا ينطمت. نحي هذايا هنايا، فوالا ونسقمها هنا. نديرها، نسي نديرها ان كاري، نعبس غير هكا بيديا، جيسي دو فاسوني ان كاري. نديرها الفرينه هنا هكذا.
فوالا نديروها مربع، نديروها هكذا مربع. ونبداو نخدمو. نزيدو نشوفو هنا لتحت، زيد ندير فرينه باش ما تلصقليش. نزيد نقلب هكذا. نحطوها حتى نديروها مستطيل. رقوها قد ما تقدروا، ماشي بزاف باسكو بلا تتقطع عليك. هكا دي فاصون دي مستطيله. كنحلوها هكذا، اون فا فير دو تور. نطويها خطره، فوالا دوك نطويها هكذايا. ها نطويها هكذا، حليتها مستطيل. دوك هادي نطوي فيها هكذا هكذا، فوالا. ونزيد هاد الكوتي هكذا، هاد الكوتي الطويه تجي هنا لعندي، ومن بعد ندوروها هكذا اكوتي سور لا دوات. فوالا هاد الكوتي يجي منا، ها ونحلها، نزيد نحلها. صافيك هنا جي في ان تور، جي دوني ان بروميي تور. هكذا متحلوهاش ديريكت، تعبزو شويه. فوالا ها تجي رائعه. انا نديرها، نخدم بها بزاف، كي يكون بريسيا ولا نخدم بها. ها نزيد لها شويه فرينه ونزيد نحلها مليح. ما تخافوش حلوها، ما تتقطعش، ما يروح لها والو. ها فوالا فوالا ها ما تقطعش، تكون لاباس عليها. فوالا فوالا صافي درنا ان تور، حليناها طويناها اون 3، درت هاك ودرت هاك ودورتها. صافيك هذاك سيتي ان تور. نزيد ان دوزيام تور هكذا تاني، سي لا ميم فاصون، نطوي بلا ميم فاصون هكذا. فوالا ونزيدو هكذا، ندير ليها شويه برك هكذا، ونزيد لها هكذا. فوالا توجور دوروها هكذا على لا دوات، هاد الجهه المحلوله تجي منا. فوالا ونحلوها تاني بالطول هكذا. باش تقرا لي كومونتير. فوالا صافي سا سي ان دوزيام تور.
ها شوفوا كيفاش تجي. مش شايفه لا تبان مليح اليوم، الاضاءه ما عجبتنيش. فوالا ما تجيش ما تقطع لكمش، ما تخافوش. Voilà. Et là, je donne un deuxième tour. Ça fait qu'un deuxième tour. Bon, un deuxième tour. كي نديرو لو دوزيام تور هذاك، سيتادير خلينا سي بون، نحطوها ترتاح موان نص ساعه في الفريغو، باسكو الزبده من بعد تذوب. الوغ لازم تحطيها ترتاح موان 30 دقيقه، تخليها ترتاح، من بعد تزيدي ان دوزيام ان تروازيام بلوتو عفوا، و ان كاتريام تور. دونك هكذا نزيد نحلها شويه برك، ماشي حاجه كبيره. فوالا. دوك حنا نحطها في صحن، ونخليها تبرد، نحطها في الفريجيدير، ونجيب وحده كنت وجدتها. فوالا هايلي وجدتها، كنت درتها قبيله، حطيتها ارتاحت واحد نص ساعه ولا اكثر، معليش ما عندها حاجه. من المهم هذه نحطها ترتاح في الثلاجه، تخليها مدة نص ساعه باش بعدا تقدري تحليها، باسكو كي تحليها كنتي ديري لي 4 تور دو سويت تتقطع لك لاباط. هذه نخليها في الفريجيدير، وهذه نحطها باش نخدمها نحلها. فوالا نحلها باش نوريكم كيفاش ديروها في ليمون هذوما هكذا. فوالا وهذه نديرها في الفريغو، هذه نديرها في الثلاجه. اي فوالا في الثلاجه. دوك هذه نحلها، نزيد لها دو زوطخ تور. قلنا حليناها ديجا دو تور، وانا حطيتها في الفريغو، خليها ترتاح نص ساعه. هذه دوك نحل تاني، نزيد ندير دو تور واحد اخرين. بونجور صوفيا، صافا؟ فوالا دونك هذه نحلها، مي عندنا لو سونس تاع لاباط توجور لا بارتي هذه المحلوله، سيتادير كي تحلوها تكون جهه تجي منها هكذا عندكم، وبعدين نتوما فو فيت لو كار دو تور، دوروها هكذا، سيتادير هذا الكوتي المحلول يجي فيغ لا دروات، كي تجي فيغ لا دروات يتسمى تولي دون سو سونس لا، دون سو سونس لا نتوما تحلوها هكذا. تعرفوا لاباط فيتي ما تبقاش تحليها كلها هكا، عندها ان سيل سونس تحلي فيه، ما تبقاش تروحي من وتجي من تروحي من. فوالا دوك هذه نزيد نحلها ونعطي لها ان اوتر تور، اي شويه يابسه بردت بلوس كي لون فو، مي معليش. فوالا هاي تتحل سي بون. نحلها بردت بزاف عندي، بصح معليش قد تكون بارده قد ما مليح، على الاقل ما تقطع لكمش، ما تخرجش الزبده. فوالا نزيدها هنايا شويه. فوالا هاني حليتها، ها حليتها. فوالا دوك هذه نزيد نطويها، صافيك هذا نزيد نعطي لها ان تور هنايا هكذا هكذا، ونزيد هكذا، نزيد ندني شويه هكذا، ها نزيد ندني شويه هاك، ها توجور هاد لا بارتي المحلوله نديرو لو كار دو تور هكذا ونحل. فوالا صافيك لا هاد الطويه اللي طويتها
ثاني سي لو ديرني لو كاتريام اي لو ديرني تور اللي راح نديرو. قلنا نديرو 4 تور. فوالا دوك هادي نحلها ثاني دون سو سونس لا. ها نوريكم. ها شوفوا هكذا فوالا وهكذا ونزيدو هكذا ندورها هكذا باش هاد المحلول منو من يجي لعندي انا ثاني لهنا. فوالا صافي سا سي لو ديرني تور لو كاتريام لو ديرني لو كاتريام الرابع والاخير. لاباط فيتي تحب ترتاح كي تحليها تمتم تتقطع من بعد تخرج الزبده. فوالا هكذا. ها فوالا شوفوا تحلت وما تقطعتش. ها وبالزبده درتها ماشي باسكو الزبده تذوب تمتم. فوالا تحبوا تخدموها دوك ديريكت تقدري تخدميها ديريكت. نزيد نعطيها ان تور بلوتو. وي حليتها طويتها حليتها. شوف ها ما تقطعش شفتوها بعينيكم. الي تري فاسيل انا نقول لكم الي تري فاسيل سورتو وحده اللي تخدم خدامه تروح تجري وتجي تجري. فريمون سي اون بات مانيفيك. دوك نوريكم طيبت ديجا درت منها دي بتي بيتزا. تقدروا ديروها بالسلق، تقدروا ديروها بالطوماطيش، تقدروا ديروها بالفرomage اونيكمون، تقدروا ديروها افيك صوص بيشاميل سيتادير ديروها تاني دي كيش بالبصل بالطوماطيش كوم فولي. افو سيتادير نتوما وليزيدي تاعكم تقدروا تاني ديروها سكري او بوم دي بتي شوسون او بوم. فوالا هذا سي لو ديرني تور كاتريام لو ديرني. فوالا هكذا نحطوه في الفريجيدير ونخليه. مثلا انا كثره نوجدها نخليها في الفريجيدير وكي نحب نجبد نستعملها. بصح انا دوك نحلها باش ندير لكم دي شوسون نوريكم كيفاش ديروهم في. فوالا صافيك هذه اللي جبتها خدمتها قبيله عندها نص ساعه دوك صافيك عطيت لها دو تور. وانتوما باش ما تغلطوش تعرفوا كيفاش ديروا كي تحلوا لاباط ديروا باسكو كي تحب تحلوا ان تور ديروا رشقوا صباعكم هنا ان تور وكي ديروا دو تور وحطوه في الفريغو ضغطوا مليح باش تعرفوا باش تشفاه. كاينين ينساو. يعني ما تنسوش بك ديروا هاد الفرينه. فوالا مي هادي نقطعها ما نحلهاش كامل جوست باش نوريكم كيفاش ديروا دي كيش. فوالا غادي نديرها في الفريغو وندورها هكذا دون سو سونس ونخدم. دوك نحلها توجور لاباط تخدموها في الاتجاه اللي تحلوا فيه هكذا ما تدوروهاش هكذا توجور بالطول هاك. اوكي لاباط اللي يحبها باسوبل في كي باش تعمروها ديروا دي كيش ولا كاين يحب لاباط رقيقه كاين يحب يحلها خشينه كل واحد كيفاش يحب. ها كمل نحلها.
انا ما نحبهاش خشينه بزاف، هي تجي فويتي ميم ترقيها تجي فويتي، هذا حاجه. فوالا هاي ليبيسور، هذه هي ليبيسور تاع، يعني قلت لكم توجور لازم تحلوها في الطول هكذايا. بون صوف الا ديروها كبيره مثلا كاري باش تحلو في السنيوه، سيتادير ديرو ان مول رون بور اون تارت او بوم ولا جو سي با اون تارت او فريز، سا ديبون. انا راح نديرها لي دو مول، نقطعهم نوريكم كيفاش ديروا. فوالا نحط مثلا هكذا اللون تاعي، ندير هكا ساير دابا تقطعوهمش اغا. دوك نقول لكم باسكو لا بات فيتي كي ديروها لوفي في لي بور تجي شابه، كي تحط تجي سوا سوا، ما تجيش لتحت كامل تتكمش، باسكو هي تتكمش. ها شوفوا، ها راكم تشوفوا ماشي رقيقه وماشي خشينه. نديرها هكذا، نطبعها برك لتحتها، جيساي با زعما نفونسيها ولا ها كيفاش تجي هكذا. فوالا نسيت ندير هذه تاني، نرققها شويه، غادي نديرها ان بو بلو فين. فوالا هكذايا، وندير ناخد شويه كبير، ما نديرش فريمون صغير. ها فوالا هكذا. هذه كبيره شويه على لو غامكان. نحطها تدخل هكذا، ها نحطها برك نديرها هكذا تحبط لتحت. نظن راني بروفيسوره نفهم مليحه، سامحوني الا غلط، جو بونس. ها كيفاش يجي داخل الليمون، ها فوالي. هادو دوك نحشيهم مثلا بالسلق، فوالا هكذا نتقب قبل لاباط. فوالا نتقب هكذا لاباط بيان سور باسكو تتنفخ لاباط فيتي. نتقبهم لي زو، نديركم برك دو موديل باش تشوفوهم. فوالا بون ندير مثلا انا نديرهم اليوم، نديرهم لكم بالسلق. كي تسقموهم شوفوا كي ديروا مثلا هكذا لي كيش ولا ميم لي تورت، سيتادير بلوتو لي كيش ماشي لي تورت، سيتادير حبيت نقول اون كروند كبيره، وحده كبيره. كي ديروا مثلا الحشوه تاع بصل ولا بورو ولا هكذا سلق ولا بصل، ماذا بيكم ديروا كلش شويه شويه، سيتادير هكذا عندنا لو فون دو تارت مثلا لاباط بي ان تي بو هكذايا تاع السلق، ما ديروش اون غروند كونتيتي تاع السلق، سورتو لي زانفون كيستبنوا ما يحبوش. دونك هذا نديرو نسيي نديرو فريمون اون كوش فريمون في هكذا، ماشي ما ديروش كامل، لا لا، مي ما ديروش فوق ما يلزم، باسكو بعدا كي تجيو تاكلو تتغلب بالبنه تاع الحاجه اللي ديريها بزاف. مثلا الا درت بزاف كميه كبيره بزاف تاع السلق تجي بنه السلق تغلب. مثلا الا درت البصل تجي بنه البصل اللي تغلب. فوالا نزيد ان تو بتي بو وغطوا لو فون، سيتادير جوست غطوا لو فون هكذا باش كي ديري الفرomage ما بون معليش الا دفق، مي معليش يجي هكذا تو جوست كيل فو، و با اكزاجيري. فوالا ها جوست كيل فو، فوالا.
قليل، نزيد شويه ان تو بتي بو هكذا، حليه دون فاصون بيان ما كاش عملي كاع الحبه. ثاني بلا طوماط يجو مانيفيك. كون كان وليدي ما يحبهمش يعني بزاف، صح كي درتهم له قبيله في العشيه درت باش نبريزونطي لكم باش نوجدهم، باسكو ما راحش نستنى كامل نص ساعه باش يطيبوا باش نوريكم. نو عندي ايشانتيون واجد غير ما تخافوش. فوالا جوست ندير هنايا جوست كيفو. بون هي ديروا الفرomاج، انا ندير شويه ان تو بتي بو، من بعد كي يكون راح يطيبوا ونكون راح نخرجهم نزيد ندير فوقها شويه فرomاج. بون ديروا فرomاج كريا. شوفوا سي با اوبليجي ديروا فرomاج كريا، مثلا اللي ما يقدرش يجيه بزاف تقدروا ديروا فرomاج هذاك تاع لي بواط كاري. دوك نوريكم. مثلا هذا كاري تحطيه في طاس ولا دون ان بول وديري له الا عندك شويه حليب ولا رايب خلطيه بشويه رايب وديريه من الفوق يجيك ديليسيو. انا نديرو هكذا هدايا، وسينو ديروا فرomاج هكذا غرويير، وسينو ديروا كيري لا فاش كيري مثلا نفدو حبه حطوها بالفوق اللي تحب تقسمها ولا تحطها هكذاك. مي وشنو هاد الفرomاج غرويير ما ديروش بزاف باش ما ينحرقش، هذا ما كان. ديروا هكذا شويه وكي تجيو رايحين تخرجوهم تزيدوا له الفوق هكذاك. فوالا شوفوا كيفاش يجيو. دوك انا نحطهم هادو يطيبوا. فوالا شوفوا تقدروا ديروا ثاني قلنا بالبصل بالبورو. فوالا دوك نوريهم لكم طايبين، باسكو درتهم باش نوريهم لكم. هادو دوك نستعملهم تو سويت هكذا. فوالا هامليك طايبين. فوالا شوفوا دوك نوريهم لكم. هاي شفتوا لاباط كيفاش تجي، راكم تشوفوا في لي بور، شوفوا كيفاش تجي بالبور، راكم تشوفوا تجي فريمون فايتي. دوك نقسم لكم وحده، هادو درتهم او فرomاج سي با دو لا طوماط سي دو فرomاج. دوك نقسم لكم وحده تشوفوها سا كراك. وي ها شوفوا كيفاش تجي فايتي، راكم تشوفوا هذه سي لاباط فايتي اكسبريس. انا قلت لكم ساهله ما تشدش اليد تمتم توجديها. ها شوفوا كيفاش تجي فايتي. فوالا هذه هي. شوفوا لي بور، نوري لكم لي بور، شوفوا كيفاش يجيو تتحل. فوالا هذه هي الريسيت تاع اليوم. باش نقول لكم ربي ان شاء الله يطرح البركه في الامطار تاعنا هذه اللي صبت ان شاء الله صيبا نافعا. واش نقول لكم سهره ممتعه يعني، عشاء صحه عشاتكم. الا درتو لي كيشو لاكم وجدتو معليش انا هذا هو عشاتي نعطيهم هدايا. تكون كلشي مشغوله دوك تبت نزيد نحل ونديرهم ثاني يطيبوا على جهه. فوالا سهره ممتعه وامسيه سعيده ليله هانئه ثانيك. قولوا لي يعطيك الصحه زوغه نورياقي. هيا باي باي، تصبحوا بخير، الى فرصه سعيده ان شاء الله.